ازيك يا مدحت؟ ايه مالك؟ تحب تشرب قهوة معايا؟ يا عم كفايه اللي انا شارب، ولا اقول لك اعمل. ايه يا ابن الياس ده؟ مالك؟ سيبها بس على الله واحكي لي. فيك ايه؟ ما انت عارف انا ما بحبش اشتكي، بس لاول مره ممكن اتكلم بس بصوت عالي. ده انت باين عليك معبي. احكي احكي. من بره كل الناس شايفاني بضحك وبهزر، بس محدش عارف ايه اللي جوايا. وايه اللي جواك؟ اللي جوايا واحد بيصحى من النوم شايل هم مش بتاعه لوحده، هم بيت، هم اهل، هم ديون ما بتخلص. ده انت باين عليك موجوع قوي يا صاحبي. موجوع. اكتر حاجه بتوجع انك تبقى عايز ترتاح ومش عارف، عشان لو ارتحت مش هتلاقي حد يشيلك. طب واهلك؟ تحبهم؟ اكيد طبعا بحبهم، بس ساعات بتحس انك مخنوق بس مش عارف تقول. طب والديون اللي عليك؟ الديون دي مش مجرد ارقام على ورق، ده نوم متقاطع، تفكير طول الليل. السؤال بقى اللي بيدور في دماغي، هتعمل ايه بكره؟ في ناس فاكرة ان الضغط ده ضعف، بس الحقيقة انك تستحمل كل ده وتصبر. ده مش ضعف، ده حرب. طب وايه احساسك من كل ده؟ انا ساعات بحس اني واقف في النص، لا عارف ارجع ولا عارف اكمل، بس بكمل غصب عني عشان مفيش اختيار تاني. مم. وهل انت متأكد ان ممكن حد يسمعك؟ يمكن محدش يسمعني، ولا يمكن حد يحس، بس الكلام ده ليا قبل اي حد. يا عم ده انت نكدت عليا يا عم. اقول لك على حاجة. كونك بتضحك دايما ومبسوط، والناس دايما شايفاك بتضحك، محدش عارف الجزء السلبي اللي جواك. محدش عارف انت بتمر بايه. محدش عارف انت بتعدي قد ايه ولا بتواجه قد ايه في اليوم اللي انت بتشتغل فيه، او اليوم اللي انت بتعافر فيه. سيبها على الله يا صاحبي. سيبها على الله، وارمي كل حاجه على ظهرك، وربنا يحجبها من عندك. والله يا عم عندك حق. اعمل لك قهوه معايا؟ فعلا.